الآدمي ذا ماله؟ تعال، تعال. ما لك تاكل البطاط؟ ايوه. ما اعرف انه حقك، ما اعرفش. الا حقي، حقك. شوف هذا الولد جابه هنا، مو حقك. منو اللي قال لك جابه ليش؟ الولد جابه هنا، مو حقك. يا اخي تعال شوف مالك. الولد جابه، مو حقك. الا حقي. الولد جابه هنا، مو حقك. والله بكسر لك رقبك، والله حقي. حقي، قل لك. الولد جابه من هناك. قل لك رجال مالك، ليش تاكل حقك؟ مو حقك. الولد جابه من هناك، مو حقك. لا. خلاص، حصل خير. مو حقك، الولد جابه. تقدر، تقدر. يا اخي مو حقك. يا اخي، لا، الولد جابه. ايش من كاميرا يا اخي؟ خلاص، كاميرا. صلي على النبي. كيف حالك؟ طيب. معليش، ابغى عليك المايك، السماعة، عشان المايك حقي خربان. بس دقيقة، الآن اتصل عليك. الو، الو، الو. السماعة هذه حقك الخاربة ما تطلع صوت، ما تطلع السماعة. ما حاجة، ما حاجة، ما حاجة.